بسم الله الرحمن الرحيم. أنا مشاركة من محمدية سعدية من حاسي بحباح ولاية الجلفة، مشاركة في الزي النايلي التقليدي وعصري. جيت هنا في المعرض الجزائري في بريد المركزي باش نشارك، باش نوري لهم النايلي تاع الجلفاوي، النايلي العصري، النايلي التقليدي كما هذاك تقليدي، كما كل النايلي تقليدي، ونزيدوا له النايلي ونزيدوا له اللمسة العصرية، نزيدوها له في البريناس في هذا يبقى كما هاك نايلي عادة، ونزيدو نفتحوا له برك القدام، وبعد نديروا له العصري، اللمسة العصرية، نديروا له البرنوس نفتحوه ونديروا له زوج، ونزيدوا له الكالو، ونزيدوا له الجوهر، ونزيدوا نشبحوه على طريقتي انايا، كل وحده على طريقتها.